الناس كيتكلموا على تضارب المصالح. اخنوش داز عنده هذا الملف ودرسو وعرف بان كاين 11 مليار درهم تما، 1100 مليار. ايوا شكون هادو اللي غياخذوا هاد الصفقة؟ كيفاش انا ما تكونش يدي تما؟ غادي يدير راجل بنته، راجل بنت اخنوش دار واحد الشركة ديال الحافلات، وهو المستورد الوحيد لواحد العدد من الحافلات الصينية، غيبدا يجيبهم من الشينوا وغادي يبدا يبيع، وغادي يبدا مدينة اكادير وعدد من المدن. انا في بلاصة ما غادي يخلي شركات اخرين، بركة اخنوش كليتي انت وعائلتك والطاسيله ديالك وكل شيء، كليتو شبعتو ما خليتو ما درتو. لا، هاد الصفقة اللي فيها الفلوس راق، اجي يدي تما، اجي راجل بنتي سير. وخداو الصفقات، يلا خداو الصفقات الصحيحة. الناس بغاو يستوردوا حافلات، قالوا لهم ودي الديوانه غالية وداكشي، غطيح عليهم تقريبا بواحد 45% غلا من الا خداوها من عند السيد هنا. شكون؟ راجل بنت اخنوش.